بطلع من هنا الدايركشن بيبقى كده. ده ايه ده؟ الدايركشن بتاع الليفر؟ لا بيبقى كده. ايوه كده. طب ليه باخد انا نفس؟ انت بتاخد نفس وتطلعه، طلعت النفس وتطلعه بتخلي الانتيرو ابدومينال وول تتحرك. فيجي طب ليه ببص الناحيه الشمال؟ كده غلط، ده كده غلط خالص. ليه ببص الناحيه الشمال؟ دلوقتي عايز ايه؟ بتبص ناحيه الشمال عشان ريحه بقه بتاع الكبد ده بيبقى عنده ايه؟ حاجه اسمها فيتور ممكن هيباتيكس. يسالنا الاسئله. فيتور هيباتيكس، فيبقى احسن. انت دلوقتي هنعمل كل ده عشان هو احنا بنغلط. اهو بص شايف دي ازاي؟ ده بشكل حاجه كده، خد نفس طلعه. شوف بقى هو بيطلع ورا خد نفس. لو في ليفر كمان هيجي على ايه؟ هتحس الليفر البوردر بتاعه، وانت بتحس البوردر بقى ده عامل كده. ده كده ايه؟ البوردر بتاعه شارب بوردر ولا بلانتد ولا ايه بالظبط. وبعدين الكونسيستنسي قوام وعامل ايه. وبعدين السيرفس، 4 حاجات: بوردر، سيرفس، كونسيستنسي، تندرنس. 4 حاجات. يلا قول. شارب. لا بوردر سيرفس نودولار ولا سموث سيرفس؟ لا بيبقى ماشي. هو النورمال بيبقى كونسيستنسي فيرم ولا هارد ولا فيرم. ولا هارد ده؟ هي هارد. لا هارد ده زي الطوبه. اللي هو فيه فابروز. بص في 3 حاجات اهو: سيستيك، فيرم، هارد. كلهم طيب دي في ايه؟ دي في حاله ايه ودي في حاله ايه ودي في حاله او ايه؟ صوف، ده اسمه صوف. حاله فيرم ده الاحساس عشان تحس. فهل انت حاطط ايدك على عظمه زي قرطك؟ هل انت حاطط ايدك على مناخيرك؟ هل انت حاطط ايدك على حلبة ودنك؟ حس اهو. لا انا حاسس بالظبط دلوقتي انه زي مناخيري. فيرم. سيروتيك ليفر بيبقى فيرم. لو زي دي يبقى مالجنسي، طوبه تحت ايديك، يبقى ده سرطان هيباتوم. في بتاع كده هادي كده وبتاع يبقى ايه؟ هيباتايتس ملتهب ماشي، او فاتي يعني فاتي ليفر. خلاص. كونسيستنسي وبعدين تندرنس وسيرفيس وبورد. خلاص. وتعلق وتاخد نقطه هنا بالبركشن هنا وتعمل ليفر ايه؟ ده بالنسبه للليفر. خلاص وصلتك الطحال زي الاسئله اللي عليه. كوزس اوف هيباتيك سبلينوميجالي، انفكتيف ومالجنس. كمل يا محمود احنا كده عشان نحطها. حالة الكارد هتخش عليها. هنتكلم برضه الهيستوري كلمتين كده: بيرسونال هيستوري، نيم وايج وسكس اوكيبيشن وماريتال ستيتس وايه؟ سبيشال هابتس. ده في جمله واحده: فلان فلاني يسكن في كذا ويتجوز من كذا واولاده كذا وما بيشتغلش وبيشتغل كذا وزي ما قلنا نو سبيشال هابت اوف ميديكال امبورتنس. تيجي تاني الكومبلينت. ايه الشكاوى في القلب؟ شكاوى القلب برضه بالبيتيشن، قلبه بيرفرف كتير. شكاوى القلب على فكره ممكن تيجي مختلطه بالصدر، يعني ممكن يجي بكحه، مريض القلب يجي بكحه وبازمه، حاجه اسمها كاردياك ازمه. ولازم والاسئله اللي عليها تفرق فيها ايه الفرق بين الكاردياك ازمه وبين تشيست ازمه. دي مهمه جدا. ماشي يا جماعه؟ يبقى دي ايه؟ حته حلوه. ايه يجي بكحه؟ مريض القلب يجي بايه؟ بكحه، فروتي كاف، بيحصل هارت فيلير وكوليفا وتشيست او بالمونري كونجيشن. خلاص. ويجي برضه بليفر. مريض الكبد ممكن مريض القلب يجي لك بجوندس احيانا، زي حاجات ليه بقى يجي لك بجنرالايز انساك، ورم جسمه كله مورم، رجليه منفخ، جسمه منفخ. خلاص. هتكتب الشكوى اللي موجوده عندك، هتكتبها. خلاص. تعالى بقى نشوف الحاله الجنرال اكزامينيشن. ايه اعمل انت بس بقى؟ دي حاجه قديمه بقى. داخل انت على حاله قلب ومكتوب لك فوق كاردياك كيس شورت. يلا مكانكم والاساس. صوروا زي ما هو خالد. صور تفرق معانا. خلاص يا استاذ سلام عليكم. السلام عليكم. السلام. هو دلوقتي ايه؟ هدخل انت على حاله جنرال مكتوب اكزامينيشن، فهتاخد شورت هيستوري اللي هو فورموليشن، تلخيص الحاله. فلان فلان يسكن في كذا ومتجوز ومخلف وظروفه كذا كذا. اتفقنا؟ ده بتتقال كده. كاردياك كيس. يلا ابدا اكزامينيشن. عملت اكزامينيشن ايه؟ السلام عليكم. اول حاجه بس هتقول الجنرال وانا هقول له. مش هنشوف الباص والبلاد بريشر وبعدين الباص
في قبل دول حاجة في نسبة بين كومبليكشن وشه عامل ايه؟ فيشيال اكسبريشن. ها؟ ايه كمان؟ وصلت؟ لا شغال. طيب كيف كده؟ فيشيال اكسبريشن شكله ايه؟ المرض رش مسؤولنا جمع المايترال ستينوزيس. انت في ميه على الباظ ورا. لا لا وتمنى خالد ماشي حضرتك. السلام عليكم. ربنا يوفقكم يا زلمه. تأخرش الطاعة برضه. لما تفتح على الموبايل بتاعك التليفون مشغول. ماشي. السلام عليكم. بنتكلم في ايه؟ في الاول الجنرال بتاعه. ايوه ماشي يا عم محمود. الجنرال قول انت بقى وانا هساعدك. الفيس بتتساويش فيه مالر فلاش اللي موجوده في 3 امراض سيمي كلوز. ها؟ مايترال ستينوزس في القلب، ميكسيديما. خلاص؟ المرض في